راح اسوي لكم اليوم قهوة بال cold foam اللي هو الرغوه البارده. احنا متعودين على الرغوه تكون حارة، بس اليوم بسوي لكم اياها باردة. اول شيء نضيف ثلج، بعد شتين القهوة. الحين نضيف كريمة، نضيف عليه حليب وشوي syrup فانيلا. راح اخفق الحليب بالاداه هذه، متوفر بكل مكان اتوقع.